مساء الخير عليكم، عسلامتكم، مرحبا بكم في قناتي طرز تقليدي. نتمنى انكم تكونوا بخير على خير. و اليوم جيتكم فيديو جديد، تحدي الحصاله. هاد الحصاله هذه الا كنت تشوفيها يعني عندي شحال وانا دايرتها، ولكن عندي واحد الشهر هكاك ما حطيتش فيها. كنت بديت حطيت يعني ونسيتها، ما عدتش نحط فيها. المبلغ اللي راهي فيها 270، وانا هذه دايرة فيها جدول باش نجمع فيها 4,550,000. كما راكم تشوفوا راني دايرة جدول تاع مبلغ تاع 10,000 و20 و5,000. المجموع كامل يطلع لي 4,550,000. هاد الحصاله هادية منين نجيب فيها؟ يعني باش نجمع المبلغ هدايا عندي هاد الحصاله صغيرة اللي كنت يعني كنت شريتها ب10,000. دايرة فيها هاد الحصاله الصغيرة، دايرة فيها الجدول الصغير تاع 2000، وهاد الكبيرة هادي كما راكم تشوفوا فيها قلت لكم مسبقا فيها نحط فيها 10,000 و20 و5,000. اليوم راح نحط فيها واش كتب ربي سبحانه. هاد الحصاله الصغيرة قلت لكم حطيت فيها، كتبت فيها جدول 10 على 10، 10 افقيا و10 عموديا. المبلغ اللي فيها 2000. يعني كما راكم تشوفوا راني كملت اليوم المبلغ، كملته كامل، جمعت فيه 100,000. وراني رايحة رسمت جدول تاني راح نبداه معاكم ان شاء الله. فيه نحط فيه 20,000، يعني الصف يكون عندي في porte-monnaie الالفينات والالف راكت نحط فيه، يعني مبلغ تاع 2000. كما راكم تشوفوا هنايا راكم تشوفوا عندي 10,000، عندي 5,000، وعندي 20,000. يعني كنت هذوك الالفينات جمعتهم، حطيتهم 10,000 و10 و20,000. عندي هنا على ما أظن 4 تاع ولا 5 تاع 10,000، وعندي 2 تاع 20,000 و4 تاع 10. وهذوك الالفينات الالف راكت يعني راح نبدا بهم الجدول الجديد. المبلغ اللي تحصلت عليه هنايا 100,000. هاد 100,000 يعني كنت حطيت 10 على 5 باش جمعت 100,000. راح نحط 5,000. عندي 4 هنايا، ولا لحقتوا لهاد الدقيقة هادية ما تنساوش اللايك باش يوصل هاد الفيديو لناس واحد اخرين. يعني حطيت 100,000 اليوم كامل، حطيت 100,000، يعني راح يولوا لي من 370. انا كنت متعوده ندير حصالات، ولكن ما نكملش الجدول، يعني نفتحهم في النص، يعني يدوروا في الماء. يعني واحد كي تلحق يحتاج حاجة يضطر باش يفتح الحصاله. انا عندي 2 عشرينات، راح نلون على 2 عشرينات. والله يا اخواتي يعني كي تتحفزوا هكا باش يعني تبداو تحطوا بال20 بال10، كي تبداو تحسوها تتقال شوية يعني راح تتحفزوا يعني باش تكملوا فيها. شوفوا حطيت هنا 4 تاع 10,000. لا عجبكم الفيديو حفزوني ب like واشتراك. لا كنت تشوفوا اول مرة تشوفوا القناة، ما تنساوش ال like والاشتراك و commentaire شباب كيما نتوما. هنا راح نبدا معكم تحدي تاع 2000 فرنك، شحيحة صغيرة. هذاك قطعت الجدول الاول. يعني ما كاش شحيحة سهلة قد تاع الصرف الرقيق، هذاك ينجم يتجمع لكم تمتم. يعني انا هذه هي طريقتي في الحصاله. يعني نجمع مبلغ هذوك تاع الفينات، 1000 راكات، هذوك ما نحولهم ل10,000، 20,000، 5,000، ونحطهم في الحصاله الكبيرة. ولهنا نكونوا لحقنا لاخر الفيديو. نتمنى انكم ديتوا فكرة. ان شاء الله كل ما نحط معكم، نحط في الحصاله راح نشارك معكم هاد الحصاله تاع 2000. لكن نفتح الحصاله الكبيرة راح نشارككم واش راح ندير بها.